أصدقائي المشاهدين أحباء كرة القدم العالمية عشاق الكرة الإيطالية، ها هو يتدلل يتدلع يتقدم يتبختر هنا في استاد غير استاده السابق بعد سنوات قضاها سيمان هناك مع الأبيض الريال مدريد. الدوري الإيطالي يستعيد نجوميته يستعيد بريقه في موسم الإقلاع بعد غياب عن المونديال لأول مرة من 60 سنة. الطليان تمشي كرة والانطلاقة خطيرة كيليني والهدف الأول اليوفي 1-0 ليوفي. 3 دقائق سامي خضيرة يبدأ الكرنفال يبدأ الفيستيفال دي لا يوفي هنا في الدوري الإيطالي. أقل من 3 دقائق كفيلة 3 دقائق تثبت 4 ممكن يجيب 5. تمشي كرة والانطلاقة خطيرة جدا الثاني فرصة كبيرة فريق سجل فيه في أوروبا خطيرة والهدف الثاني يضيع تسلل فرصة كبيرة. ايش قربك للوادي يا كييفو فيرونا الرابع مرة في تاريخه يبدأ ضد ترجع كرة ممتازة توهيلة خطيرة دوغلاس والهدف الثاني يضيع بطريقة غريبة. فرصة كبيرة ضاعت من السيد العجوز عن طريق الراية البرتغالي جو كانسيلو قريب عن طريق سامي خضيرة. كرة تمشي مرة أخرى خضيرة يلعب الكرة والتسديدة مراوغة وتنطلق الهجمة ينطلق الفريق الأصفر والأزرق محط تسديد حلوة والكرة قريبة لهذا الشباك ممتازة ويحاور الوصول لمرمى الحارس تشيزني. كرة ترجع بالراس عن طريق تشيكس رومانيستا كرة حلوة طويلة رونالدو كريستيانو يضغط كرة عن طريق رونالدو برافو كوادرادو يمشي يلعب كوادرادو رونالدو جول مش ممكن. أول كرة قالوا الريت يا عشاق اليوفي في كل مكان جاكم اللي ما يرحمش جاك في البرنابيو بمدريد يمشي ممتاز كريستيانو رونالدو امتياز. هذا اللي يعمل تعادل من الفرق الصغر. كيف سيكون أداؤه؟ يرجع بالكرة الانطلاقة فرصة الثاني وفرصة هسه ديبالا كوادرادو حط الثاني لا نفس اللقطة بتاع كريستيانو مع رفقائه الهداف بالفترة كريستيانو غضب أول غضبة طويلة وتمشي لكانسيلا والكرة ضربة مرمى لتشيزني اكس ارسنال الأماني ممكن يا كييفو ولكن أضرب والكرة بعيدة. رونالدو كريستيانو رونالدو دوغلاس كوستا ورونالدو والكرة ركنية لليوفي. 577 انتصار والأهداف لليوفي ممتازة لعشاق الكييفو ماتشهم رقم 600 في السيريا أقل من العابين أيضا. ترجع كرة كريستيانو رونالدو نحسوه في فورمة ممتازة كيما جات كريستيانو مولع من البدايات. اعتقد ان البدايه واعده جدا في استاد الدوري الايطالي هذا العام. كره ترجع عن طريق الدفاع كره خطيره رونالدو حاول يسجل بطريقته في الريال وتسديده ولا اروع. اي من رادو يمشي الكافيتيريوس دي كولومبيا حاط الكرة توزيع ممتازة والدفاع امتياز. ساندرو حاط الكرة حلوة برشا والدفاع ركنية والكرة تمشي ممتازة لليوفي الضغط المتواصل ساندرو كريستيانو للاحتفاء بالبدايات او تسديدة ممتازة والكرة بعيدة. التسديدة كانت ممتازة هذا فرصة الهدف الثاني وكريستيانو والدفاع يضرب كييفو يلعب الكرة في موسم استعادة نادي بارما خطيرة جول هدف التعادل. هذا هو كييفو العنيد يا السادة. التعادل من ستابينسكي قلت لكم فريق عنيد فريق مقاتل فريق لا يستسلم بإمكانه في أي لحظة يسجل ويعوض ويعود يتعادل ويعادل الأرقام. ما أروع كرة الراس يا برشا فلسفة وكييفو يلعب على المرتدات خطيرة العرضية الصعبة والدفاع ممتاز. كييفو فيرونا ممكن 2-1 هيا كرة صعبة ستابينسكي باولو يمشي ديبالا يلعب رونالدو ديبالا جول على الطريق الروتين يكون متوسط وبطيء ويطلع بعد شهر تقريبا وسط سبتمبر تبدا بعد المباراة الثالثة الرابعة
لاعب كبير ملاعب كبير ملاعب كبير ورونالدو وفرصه من كريستيانو رول العاده يمشي الفنان البرازيلي وسع كره خطيره والراسيه كانت قريبه فرصه اخيره في الشوط الاول والندى هذه تنجح من كيفو خطيره من كيفو خطيره من كيفو فرصه والدفاع بضغط كبدايه المباراه والشوط الاول كره في وسط الدفاع ترجع الكره مقاتل البوسيشن اليوفي والانطلاقه وتسديده والحارس كره ممتازه من كريستيانو رونالدو ساندرو ممتاز ساندرو يرجع ساندرو الظهير اليساري العصري وساكورا قدام كريستيانو يحب يسجل الهدف الثاني وبامكان فريق كييف المباغته والمفاجاه في احدى الكرات مثل هذه برارت ترجع الكره عن طريق سامي بطل العالم 2014 خضيره يمشي خضيره فما خطا ممكن يستوجب ورقه صفراء ام لا اللقب في كل الدرجات الدرجه الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه الا اللقب اليوفي في التوب في فورمه ولكن كيفو ممتاز وفرصه للثاني والدفاع عن طريق خبرات بونوتشي يعيد التمركز كقلب الاسد في وسط دفاع الوسط ترجع كره ممتازه محاوله التوزيع لم يشترك البرتغالي في الرحله الامريكيه ممكن يدخل من منطقه الجزاء خطيره الهربه الداخله في عقد ضربه جزاء بينالتي لفريق كييفو فيرونا ضربه جزاء رقم 17 على كونسيلو رقم 17 يبدع في الكرة جاكيريني من نابولي يمشي جاكيريني جول رتد الكييفو مفاجأة كبيرة يا سادة وجاكيريني اللي لعب عنده 5 سنين في اليوفي يرفض ان يحتفل بالهدف امام انصاره ولاعبين وزملائه السابقين 2-1 كييفو والاروع 2-1 للفريق الحدث 2-1 لفيرونا المفاجأة 2-1 لفيرونا اللي يلعب برشا كيف عادل يلعب الكرة كانسيلو حاط الكرة برناردسكي والحارس سورنتينو يواصل التألق المغسول لياقي للنجوم والكرة تمشي ديبالا فما خطأ فما خطأ لمصلحة اليوفي ورقة صفراء تقريب اولى الكروت في المباراة على الرايع كييفو يعدل ثم يجيب الثاني ترجع بالراس والتعادل كريستيانو رونالدو بالراسية ياكل عيش مع دفاع كييفو اكثر من مرة ينسى اليورو من الرقابة جاكيريني هز كرة تغطية ممتازة برناردسكي في خطأ برناردسكي واليوفي قدام النجوم لليوفي كرة ممتازة توزيعة ممتازة والتعادل يضيع بحكم دفاع ولا اروع مالا كرة الروح للكرة الإيطالية والعرضية والرأسية واوت ضربة مرمى من السوبر ماريو رونالدو في منطقة الجزاء والحارس يبدع ما اروع سورنتينو وما احلى كريستيانو ما اروع رقابه الان شوط يضرب كرة يشوط رقم 8 خطيرة ولكن يمشي بينوكيو هز كرة عن طريق باولو ديبالا تراجع طبعا طاح بدنيا في الشوط الثاني باولو ديبالا وخطأ على الارجنتيني بطل ايطاليا عنده كرة خطيرة والتعادل يضيع كريستيانو رونالدو يقدر كرة التعادل مرة أخرى ملح لاعب دوغلاس خرج يمشي ساندرو وكرة من كريستيانو والدفاع وبالكرة الكرة عن طريق كريستيانو والكرة والتعادل يضيع ملا يوفي مانزوكيتش ملا كريستيانو كانوا يلعبوا معهم سنين كان رونالدو في توب جاهزيته البدنيه تمشي كره عرضيه ترجع الكره من فرق يمشي كانسيلو يمشي باولو ديبالا هذه جول ضعيفه يا باولو ترجع الكره بالراس والتعادل ليه هدف التعادل لليوفي ما احلى عودتك يا بونوتشي ليوناردو بونوتشي يترك سانسيرو يعود لتورينو لاحلى الدوري الايطالي وعودته يمشي كريستيانو يعاقش يقول فاول باش يشوط الدون الفاول والدون الان يشوتها يضرب كريستيانو جول الحارس سورنتينو اللي انت يقلبه ماتش كبير يمشي الكرة كريستيانو والدفاع كرة برناردسكي يمشي برناردسكي حتى وين يا برناردسكي في عمر 20 هذه حطها له حط له عرضية كروس اسيس جاكيريني تعب مشى كانسيلو تعدى برافو شكون هذا
هذا شكون 9 كرات قصهم. ترجع كرة خطيرة، الثالث كان في اتجاه معاكس، كان ممكن كاتشا يلعب كاتشا توري واحدة جرب حظك شوط، هاي الكرة بعيدة خطيرة العرضية كريستيانو فرصة والهدف الثالث تجاوزت الخط. المعتز الماركيز اللي خرج من اليوفي بعد 25 سنة اللي قال انه اليوفي هي قبل حياته الشخصية. الهدف الثالث من الهربة والدخلة والكرة الثانية عن طريق ساندرو الهدف الثالث الرائع برناردسكي بحقها بعدل.